السلام عليكم. اليوم عندنا واحد درس ديال التناسبية 3 proportionnalité 3. Nous avons déjà vu proportionnalité 1 et 2 وفهمنا شنو المعنى ديال التناسبية. قلنا أن التناسبية ماشي علاقة بين سطرين ولا بين سطري الجدول، بل هي علاقة بين مقدارين. اليوم الجديد في هذا الدرس ديال proportionnalité 3 هو غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نمثلوا هذه العلاقة ديال proportionnalité، كيفاش نقدروا نمثلوها مزيانيا. ما تخافوش، دابا نفهموا هادشي كامل ان شاء الله. واخا نبداو بالتمرين اللي عندنا في المقرر صفحه 92. دونك التمرين شنو كيقول؟ لتحضير المربى نستعمل 60 غرام من الفواكه مقابل 40 غرام من السكر. أكمل جدول الأعداد المتناسبة ثم أحسب كم يلزم من السكر ل 100 غرام من الفواكه. واخا الجدول هنا كيمثل لنا هذه العلاقه ديال التناسبيه. هنا كاينه اشاره ديال انه كاينه تناسبيه بين الفواكه والسكر. باش نحضروا المربى لا كونفيتور خاصنا 60 غرام دو فروي et 40 غرام دو سكر، يعني كاينه علاقه تناسبيه دو بروبورسيوناليتي entre les fruits et le sucre. واخا هذا الجدول هذا كيمثل لنا العلاقه التناسبيه. عندنا هنا في السطر الاول لا بروميير لين عندنا لي فروي، في لا دوزيام لين عندنا لو سكر. العلاقه التناسبيه هي بين 60 غرام من الفواكه 60 غرام دو فروي مقابل 40 غرام دو سكر. دونك من غادي نمشيو للجدول، غادي نحطو انا غادي درت الجدول خدمتو بلوجيسيال اللي كنا شفنا قبل وورد، سيت لو تابلو. دونك قلنا انه مقابل كل 60 غرام من الفواكه دو فروي، فوالا فروي، كاين عندنا 40 غرام دو سكر ياك. واخ هنا كنا نقدروا نزيدو 1 غرام ياك، وهنا باش نزيدوها كاع 1 غرام. واخا ما نديروهاش في الطابلو حيت حسبنا الوحده ديال القياس لونيتي دو ميزور سي دو غرام، حيت هنا عندنا الوزن دو بوا. بيان دونك هنا عندنا بلو روج حيت عندي اون انجلي، سي بور سا. هنا كما شفنا عندنا لو كوريكتور، هنا كيصحح فين ما كيكون شي خطا ديال الاورتوغراف، ولكن حيت هنا عندي اون انجلي هاي انجليش، هذاكشي علاش كيصحح، حيت هو اون ما كايناش اون انجلي، هذاكشي علاش كيبغي يصححها. بيان دونك كون باس عندنا قلنا كاينه واحد العلاقه بين لو فروي و لو سكر دو بروبورسيوناليتي 60 غرام ديال الفروي كتعطينا 40 غرام ديال لو سكر. ونحاولوا دابا نكملوا الجدول ديالنا. اون فا كومبليتي لو تابلو دو بروبورسيوناليتي. كومون فير؟ اول حاجه خاصنا نقلبوا على سي كوا لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. كما شفنا كيفاش كنديروا لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. الا بقيتو عاقلين كناخذوا اكبر مقدار، لا بلو غروند فالور هي 60 هنا، وغادي نقسموها على المقدار المقابل ديالها اللي هو 40 غرام. دونك غنديروا 60 غرام مقسوم على 40 غادي تعطينا 1.5. كاع الا ما تيقتوش، عارفكم نتوما ما كتيقوش، غادي نديرو 60 ديفيزي 60 ديفيزي خديت الكالكولاتريس par 40, ça fait 1, ça donne 1,5, ça fait 1,5. Donc le coefficient de proportionnalité est égal à 1,5. Voilà. Donc pour passer des nombres, des valeurs de la première ligne, les valeurs de la deuxième ligne, شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو الضرب والقسمه، غادي نديرو لا ديفيزيون بيان سور، حيت هنا كيصغر العدد، هنا ولات عندي 40. دونك باش ندوز من السطوره هنا ديال بروميير لين للسطوره ديال دوزيام لين، باردون، من الاعداد ديال السطر الاول لاعداد السطر الثاني، جو دوا ديفيزي حيت هنا العدد غادي يصغر. والعكس ا كونتراريو، بالعكس الا بغينا نطلعوا الاعداد ديال السطر الاول جو دوا ملتيبليي. واخا ندير هنا كولور ديفيرونت، هنا نديرو اون بلو، هنا نديروها ماشي موف اورانج. واخا بيان. دونك انا بغيت نكومبليتي هاد لو تابلو. كومون جو دوا فير؟ العدد هنا اللي خاصني ديال لو سكر ياك، المقدار اللي خاصني هنا ديال لو سكر. دونك هو كاين في الاعداد ديال السطر الثاني. جو في كوا؟ جو ملتيبلي؟ نو، جو ديفيز ياك. ها السهم فين كاين، غادي ناخذ هاد العدد غادي نقسمو على 1.5 لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي باش يعطيني هاد العدد اللي في الدوزيام لين.
Donc je divise 120, je prends la calcul, 120 divisé par 1,5 est égal à 80. Et là en rouge. Bien. Donc ما كانش باش نشوفوا كان عندنا فوالا ما كان 120 180. عندي عاوتاني un nombre de la deuxième ligne. Je fais comment? Je divise, bien sûr, 180. Je divise par 1,5. Ça fait 120. هنا عندي un nombre de la première ligne. Je fais comment? Je divise? Non. Je dois multiplier. Très bien. Donc 160 fois 160 fois 1,5. Pardon. 160 fois 1. هنا هي la virgule. 1,5. Calculatrice américaine, donc le point représente la virgule et vice versa, l'axe où le virgule y est le point. Donc ça fait 240. Je divise, je multiplie, pardon, la flèche fait là, 200 fois 1,5, ça fait 300. وهنا حيت عندي un nombre de la deuxième ligne, donc je fais quoi? Je divise, que je regarde la flèche. Okay. 360 divisé par 1,5, ça fait 240. Très bien. On a maintenant le tableau ديالنا. Bien, nous avons déjà vu ça, سهل اللي شفناه en classe. دابا شنو اللي غادي نتعلمو جديد هو كيفاش اون دوا ريبريزونتي. غادي نديروه بيانيا، غادي نديروه على شكل تقريبا هندسي. واخا كيفاش غادي نديرو هاد القضيه هادي؟ واخا حنا عندنا هنا في المقرر، كيفاش كونس عندنا هنا في المقرر ورقه مليمتريه. هاد الورقه مليمتريه كيكونوا محسوبين فيها لي كارو، كل كارو كي ريبريزونتي واحد المقدار. بحال مثلا هنا عندنا 1 سنتيمتر، هاد لو 1 سنتيمتر ريبريزونت هنا 60 60. هاي 1 سنتيمتر ريبريزونت 60. وهنا 1 سنتيمتر ريبريزونت 40. يعني كل مربع فيه 60. كل ضلع هنا كيساوي 60. هذا عاوتاني كيساوي 60. دونك هنا تكون عندي 60، هنا غادي تكون عندي شحال 120. تري بيان. هنا شحال غتكون عندي 180، هنا 240 وهذا. وهنا كل سنتيمتر est égal à 40. ياك 40 يعني هنا تكون شحال 80. تري بيان. هنا شحال غتكون 120 160. تري بيان. حنا غادي نستعملوا هاد البابي ميليمتريك باش نرسموا مزيانين، نحطوا هاد لي فالور، هاد الارقام يعني ونشوفوا واش متناسبين ولا مزيانين. واخا حيت ما حنا ما عندناش دابا بابي ميليمتريك، الا عندكم في الدار تقدروا تخدموا به. غادي نخدم بنوتر لوجيسيال جيوجيبرا. واخا كيفاش غادي نديروا جيوجيبرا؟ ماشي دونك جو شيرش جيوجيبرا هو عندي في البيرو. J'espère que vous avez déjà installé le logiciel. اللي ما انستالاش راه داك النهار نحط لكم لو ليا مزيان تخدموا به تعلموا ليه. واخا بيان. هنا دابا جو سوي سور جيوجيبرا. ها نتوما بحال هاديك لاكي اللي عندي في البابي ميليمتريك هي عندي في جيوجيبرا، ولكن خاصني نحاول نبدل لحتو. هنا عندنا شحال عندنا باردون، هنا عندنا 40 او 60، هنا تولي عندي 80، هنا عندي 120. ولكن هنا باش بادي عندي جيوجيبرا بادي ب 1 1 2 2 3 3. دونك خاصني نبدل هاد المبيان اللي عندي ولا هاد المعلم كيتسمى معلم. واخا شنو غادي ندير؟
نمشي هنا فين كاين الريغلاج. هنا واخا عندي اكس اكس. هذا الاكس اكس. شنو هو الاكس اكس؟ الاكس اكس هو هذا اللي كيكون لتحت، يتسمى لاكس دي زابسيس. مثلا هاي ابسيس، لاكس دي زابسيس. وعندي لاكس ايكغيك هو هذا اللي كيكون الفوق، يتسمى لاكس دي زوردوني. لي زوردوني نديرهم بالالوان مختلفين. اكس دي زابسيس كنرمزو ليه باكس. لاكس دي زوردوني كنرمزو ليه بايكغيك. نرجعو دابا. بيان هنا مشيت دابا لاكس اكس. غادي ندير هاد برونش دي اش سولمون. علاش هاد دي اش سولمون؟ باش نحيد هاد لي نومبر هادو اللي نيجاتيف، هادو اللي كنا شفنا داك النهار فاش قلنا اعداد نسبيه. ما عندي ما ندير بهم هنا حيت كلشي عندي هنا اعداد ايجابيه، ماشي ايجابيه باردون، بوزيتيف، موجب. واخا نحيدهم، اصلا باقي ما تقراوش هادشي حتى الكوليج، ولكن مزيان تعرفوا. دونك لاكس ايغريك، لاكس ايغريك فين هو لاكس ايغريك؟ هو هذا ياك، لاكس دوردوني هو هذا. هاد الفيرتيكال لوريزونتال هو دي زابسيس هو اكس، وهاد الفيرتيكال هو ايغريك. فوالا اكس ايغريك. دابا غادي ندير لي برونش دي اش سيل. فوالا بيان. باقي ما حليتش المشكل اللي عندي ياك. هنا عندي في الاكس دي اكس باقي عندي هنا 1، في l'axe des y باقي عندي هنا 1. Donc je dois changer le réglage. Comment changer le réglage؟ واخا نمشيو اول حاجه. عندي نبدل لا ديستونس، لا ديستونس بين كل نقطه ونقطه. ناخذ الديستونس مثلا عندي الاكس، عندي انا في لا ديستونس هذا هو اكس ياك، اكس هو هذا اللي لتحت. لاكس دي زابسيس عندي 60، يعني الديستونس بيناتهم شحال؟ بين كل بوين وبوين هي 60. المسافه لا ديستونس بين كل بوين وبوين هي 60. دونك شنو ندير هنا في ديستونس؟ جو كوش بعد الديستونس ونكتب 60. دابا هادشي ولا كبير بزاف غادي تكون 60. دابا انا هاهي ايغريك عندي في لا ديستونس شحال عندي في لا ديستونس 40 ياك، 40. شحال عندي بين كل بوين وبوين؟ 40. بيان. دابا درنا واحد المسافه بين 60، عاد غادي تلقى البوان اخر، و40 باش تلقى البوان اخر. شنو غادي ندير باش نصغر هاد المسافات؟ غادي نمشي هنا لاكس اكس، غادي ندير لاكس اكس شحال عندي باش بادي؟ لاكس اكس بادي ب 60. لاكس اكس بادي ب 60، ندير هنا 60. لاكس ايكغيك بادي ب 40، ندير هنا 40. دابا ولات عندي علاقه تناسبيه. شوف هنا خرج ليا لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي ياك 1.7. فوالا غادي ندير اكس مين. اكس مين هو الاكس لو مينيموم ديال اكس. اكس مينيموم عندي لو مينيموم هو اقل عدد، لو مينيموم هو شحال؟ 60. والماكسيموم شحال؟ ماكسيموم 360. فوالا هو تقدم 60 120 180 240. فوالا نمشي لإيكغيك. إيكغيك عندي لو مينيموم، فوالا هو الإيكغيك ياك، هو لو فيرتيكال هو لوردوني. عندي لو مينيموم هو 40، لو ماكسيموم هو شحال؟ لو ماكسيموم شوفوا لو ماكسيموم شحال عندي. لو ماكسيموم مينيموم 40، ماكسيموم هو 240. ماكسيموم 240. فوالا هو تقاد. فوالا بقات لي حاجه وحده نديرو لونيتي دو ميزور اللي هي شحال تكون؟ سنتيمتر بيان سور. هنا مثلا نديرو سنتيمتر. لابيليزيو هذا ديال إيكغيك كنسميوه إيكغيك باش تعرفوه، هذا سميتو إكس. فوالا دابا غنبقى لو طابلو ديالو. تري بيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول باش نسخر هذا باش نحطو قدامنا هاد الجدول.
نحاول نحط هاد النقط اللي عندي هنايا هاد الجدول. واخا عندنا نبداو بالاكس دي زابسيس، او الاكس دي زابسيس كنا هو اللي قلت لك هو اكس تري بيان. عندي اكس 60 المقابل ديالها هي 40. واخا جو مي ان بوان 60 في لي زابسيس في اكس 40 y. تبعو معايا في المقرر هكاكم. فوالا هاي تكتب 60 اكس 40 y. تري بيان. ها هو لو بوان بي درنا 60 فوي 40 سكر، حيت لي فوي جاو 60 فواكه فين جاو في لي زابسيس. بيان. عاوتاني فخوي عندي 120 المقابل ديال السكر شحال 80. 120 هانا طالع المقابل ديالها في إكغيك، ها إكغيك المقابل ديالها في إكغيك 80. نمشيو للبوان اللي من بعد 180 ديال الفخوي المقابل ديالها هي 120. 180 ديال الفخوي المقابل ديالها هي 120. 180 120 180 ديال الفخوي عاوتاني المقابل ديالها هي باردون 240 ديال الفخوي المقابل ديالها هي 160 سكر. 200 فوالا 300 ديال الفخوي المقابل ديالها 300 فخوي المقابل ديالها 200 سكر. 300 فخوي المقابل ديالها 200 سكر. Et le dernier point 360 المقابل ديالها هي 240 ديال الفخوي. 360 فخوي المقابل ديالها هي 240. Très bien. Bien. دابا غادي نزيد واحد لو بوين هنا في الاصل. هنا شحال غادي تكون عندي هنا داركم؟ وي تري بيان 0 0 0 x 0 في لاكس دي زابسيس و x و 0 في لاكس دي زوردون. تري بيان. هاد النقطه شحال غادي تكون مثلا؟ بيان 60 في x 60 في لاكس دي زابسيس و 120 في لاكس دي زوردوني y. هاد النقطه شحال؟ 120 x و 160 في y. هاد النقطه شحال؟ 60 في x و 200 في y. تري بيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير ان سيغمون بين لو بوين 0 اللي هو الاصل ياك والنقطه بيان. شنو كنلاحظوا بانه هذوك لو سيغمون بين هاد النقطه 0 اللي هي الاصل ديال هاد المعلم 0 وديك النقطه اف اخر نقطه رسمنا، هذاك لو سيغمون كيمر على جميع النقط اللي رسمنا. تري بيان. هذا كيعني بانه كاينه علاقه تناسبيه بين هاد المقدارين اللي حسبنا اللي هما لي فروي اي لو سكر. بيان. تخيلوا دابا كون ما كانش عندي هاد لو بوين مثلا بي، ما كانش 120 80 غادي تكون مثلا 180 80. واش كاين هنا علاقه تناسبيه؟ لا، ما كاينش علاقه تناسبيه لانه النقط ما كتنتميش لهاد النصف المستقيم. في الاصح نصف مستقيم لانه يقدر يكون غير محدود من هنايا، لان هاد النقطه بي ما كتنتميش لهاد النصف المستقيم وبالتالي ما كاينش هنا علاقه تناسبيه. يكفي انه نقطه واحده تكون ما مقاداش، ما كتنتميش لهاد النصف المستقيم باش نقولوا ما كاينش علاقه تناسبيه. بيان. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد الشيء. اللي ما فهم شي حاجه، اللي ما عنده شي سؤال يحطه في الكومونتير ولا يصيفط لي الميساج. ان شاء الله نتلاقاو في الحصه القادمه ان شاء الله ديال التمارين. و دابا نشوفوا حتى التمرين جوج، واخا حتى التمرين جوج. المهم شوفوا هاد الفيديو بعدا حتى تفهموا المبدأ
عاد ناقشو مازال من بعد. يلا، au revoir.